ما دارهاش خاويه، داك راه مخلص عليها علاش؟ باش ياتي لا طونسيون ديال وليداتنا. وتيقول لك القصه ديال الطوموبيله ديكابوطا خصها الكارو ولا خصها السيجار. والصوره الثانيه للاسف اللي تنديتها هي الجبين في الوقت اللي كان خصها هي تكون جالسه هو وقف يعطيها قهوه يعطيها اتي يعطيها هذا، هي معرها وجابها هي كتشعل له كارو. حرام وعيب وعار ان امراه المجتمع نجيبها وهي تتشعل لي الكارو. يعني كانت عندها فيلا وعندها طوموبيله، فاش كانوا الطوموبيلات في ناس محدودين، ولكن للاسف ان حيت وليداتها الراجل مات بالسرطان، مات الله يرحمه، الوليدات مشاو في السياق ديال الادمان، حماقوا، قد تتبع اللي قدامها واللي وراها في الوقت اللي كانت عندها خدامه ولات هي تخدم عند الناس. علاش؟ لان وليداتها تعرضوا للادمان وخلاوها تبيع الاملاك ديالها وكل ما تملك باش تعالج وليداتها. للاسف انها ما عالجاتهمش، راه باقي وليداتها تيباتوا في الزنقه وتيباتوا في الشارع، وولات هي مسكينه باش تكسب القوت اليومي ديالها تخدم عند الناس بالنهار. Mais à travers nos connaissances, on peut considérer qu'on voit des gens qui n'ont pas assez, même si on veut les aider, entre nous, on est des amis entre nous, on essaye d'aider des gens. Mais des gens, quand ils commencent cette addiction, ils ont du mal à arrêter, même s'ils veulent. Et si on essaye de dire ça aux parents, à leurs parents pour les aider, il y aura des conséquences. Ils ne les entendront pas, mais ils leur crient, ils vont leur crier dessus et commencent à. Oui, ça va s'empirer, bien sûr. Ils vont pas les aider. Donc, en tant qu'amis, on commence à vouloir les aider, mais sans but. سلام، سميتي شيماء السل، كنقرا في المؤسسه ديال لا بريفيرونس. كنشكر بزاف الاطر ديال الجمعيه اللي جاو عطاونا بزاف د المعلومات اليوم، وكنشكر ايضا المؤسسه ديالنا اللي عطاتنا هذه الفرصه، والجمعيه شكرا لهم بزاف حيت استفدنا بزاف د الحوايج. بحال دابا 8 ديال المليون ديال الوفيات اللي كيموتوا في كل عام بسبب ديال التدخين، هي واحد النسبه كبيره بزاف، واستفدنا بزاف سواء من الناحيه ديال الدينيه او من الناحيه الطبيه. وكنشكر بزاف هاد الاطر الجمعيه حتى استفدنا منهم بزاف، وماشي بزاف د المؤسسات اللي كيجيبوا الاطر باش يعطيوهم زعما هكا جلسات، كانت الجلسات مفتوحه، اي اسئله كنا بغينا نعطيوهم، استفدنا بزاف. وكنقول لاي ناس مدمنين انهم يبعدوا على هادشي، ما عندهم باش يفيدهم، والا بغاو يحققوا الاحلام ديالهم ويفكروا في المستقبل ديالهم يبعدوا على التدخين وكل شيء. وشكرا للمؤسسه ديالي بزاف لا بريفيرونس. تتحضر الجمعيه الوطنيه لمكافحه التدخين والمخدرات المؤسسات لا بريفيرونس يعني من اجل تاطير لقاء تواصلي مع الوليدات من خلال يعني تحسيس والتوعيه ديالهم باخطار التدخين والمخدرات والسلوكات يعني الداخله على الناشئه ديالنا في المؤسسات التعليميه. ويعني هذه كحصه تحسيسيه بين واحد المجموعه ديال الحصص اللي تنأطروها على المستوى الوطني، يعني كل مؤسسه يعني في التعليم الخاص ولا التعليم العام ولا التكوين المهني ولا المؤسسات الجامعيه، لا تنحضروا من خلال التأطير في الجانب الديني، الجانب العلمي، وتقديم ايضا شهادات حيه من خلال يعني تجارب المعاشه من خلال ابناء ديال اسر للاسف اللي كانوا ضحايا ديال التدخين والمخدرات للاسف. نظم اليوم النادي المواطنه وحقوق الانسان بمؤسسه لا بريفيرونس لقاء تواصليا وتحسيسيا مع الجمعيه الوطنيه لمحاربه التدخين بتأطير السي حسن البغدادي رئيس الجمعيه جزاه الله عنا الف خير، بالاضافه الى مرافقه مجموعه من الفعاليات المحليه والوطنيه من بينها اختصاصيه في الطب النفسي، وايضا مرشد ديني السي هاشمي جزاه الله خير. وتتكلل الحلقه مداخلات التلاميذ وقد تفاعلوا بشكل ايجابي مع موضوع التدخين واضراره، كما كان عرض من طرف تلامذه الاولى اعدادي حول الامراض واضرار التدخين خاصه على مستوى السرطان. كما تضمن عرض الجمعية مختلف الوسائل والأدوات الكفيلة للحد من هذه الظاهرة المستشرية خاصة في الوسط المدرسي. كما يعلم الجميع على أن أصحاب المخدرات الصلبة أو المدخنين يجدون مرتعا مناسبا في المؤسسات التعليمية في سن المراهقة على مستوى الإعدادي وأيضا الثانوي. لذلك ارتأت المؤسسة بتنسيق مع نادي المواطنة القيام بيوم تحسيسي حول أخطار هذه الآفة، كما سنعمل أيضا خلال أسبوع ثقافي
التحسيس أكثر على المستوى الثانوي أيضا بحضور نفس الجمعية إضافة إلى جمعيات أخرى وطنية أو محلية. انا تلميذ مؤسسه لا بريفيرونس اللي عيطت لواحد واحد الجمعيه اللي صراحه زوينه بزاف. الهدف ديالها هو تحارب لا كونسوماسيون ديال لا سيجاريت، وكانوا يحضروا لها عناصر زوينين بزاف الصراحه، وحنا استفدنا من هاد لا بريزونطاسيون ديالهم، وقررنا باش ما عمرنا ما نقربوا لذاك التخربيق تقريبا، وباش لقاش يخرج علينا وما يخليناش تكملوا حياتها في الشكل الطبيعي. أنا تلميذة بسمة جندي من مؤسسة لا بريفيرونس. مدرستنا نظمات لقاء بيننا وبين جمعية لمحاربة التدخين والمخدرات. استفدنا منه كثير، خدينا فكرة على أضرار التدخين والمخدرات، وكان حوار مفتوح بيننا وبين بين الجمعية. كانوا بزاف ديال الاسئله مطروحين، كنا ما عارفينش بزاف د الحوايج، منهم بان غادي يخرج علينا في المستقبل، وهذا الشيء ما عندنا ما نديرو به. وكنشكروهم بزاف على هذا اللقاء، استفدنا منه بزاف د الحوايج. De l'addiction, et puis on a parlé des conseils pour arrêter de l'addiction. Définition de l'addiction. Une addiction définie par une dépendance à une substance ou à une activité avec des conséquences nuisibles à la santé. La dépendance se caractérise par un désir souvent puissant, voire compulsif, se consomme ou de pratiquer une activité. Il existe des addictions liées à la consommation de substances psychoactives telles que le tabac qui est le plus répandu. Ainsi, une personne addicte se retrouve dans l'impossibilité de s'abstenir de consommer. Agents de composition, le goudron et l'acétone. La nicotine. Lorsque la nicotine est consommée, la nicotine qu'il contient se fixe au récepteur nicotinique du cerveau, qui évoque la sensation de joie et de plaisir. Lorsque ces sensations disparaissent, le corps a besoin d'une dose plus forte, ce qui cause le servage tabagique comme une baisse du rythme cardiaque, d'une nervosité, de maux de tête et prise de poids et une dépression.